السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع بفكرة جديدة من الزاوية للزاوية. هو مربع جراني لكن هنبتديه بدائرة، وبعد كده هنحول الدائرة لمربع من الأعمدة، وبعد كده هنحولها لمربع جراني لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي بطريقة سهلة جدا وبسيطة، لكن هندخل فيها مجموعة كبيرة من الألوان. يعني كل الألوان اللي انت حابة تدمجيها في مفرش واحد هتطلع في فكرتنا النهاردة. اتمنى ان الفكره تكون سهله وبسيطه وان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. في البدايه هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وابتدي اكون على ايديا دائره سحريه. هسيب مسافه من الخيط، وعلى 2 من الاصابع ابتدي الف الخيط على ايدي بالشكل ده، وارجع للخلف واجي تاني للامام واجيب الخيط عكس بعض، ما بيجيش جنب بعض، لو بيجي بشكل حرف الاكس بالشكل ده، وارجع تاني للخلف والف ايدي المره دي الناحيه التانية. اتكون عندي هنا حلقتين، بنزل من تحت الحلقه الاولى وبكون فوق الحلقه التانية، اسحبها من تحت الاولى تاني، الف ايدي واحده واحده خرج الخيط من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. طرف الخيط الصغير بحافظ عليه عشان يقفل الدائره السحريه، اما طرف الخيط اللي هو متصل بالشله برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. مش هقدر اشتغل داخل الدائره السحريه قبل ما اقفلها. طيب بقفلها ازاي؟ بيكون عندي على ابره حلقه، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده، بكون ارتفعت سلسله. السلسله دي بتقوم معايا بدورين، الدور الاول خلاص عملته ان هي قفلت لنا الدائره السحريه، الدور التاني بتكون ارتفاع الغرزه الاولى لو بشتغل غرزه ارتفاعها سلسله، او جزء من ارتفاع الغرزه الاولى لو ارتفاعنا بيكون اكتر من سلسله. احنا دلوقتي هنشتغل بغرزه الحشو، بما ان غرزه الحشو ارتفاعها سلسله، اذا هي السلسله دي زي ما قفلنا بيها هي برضك هتكون ارتفاعنا للغرزه الاولى. هشتغل داخل الدائره السحريه 12 غرزه حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل داخل الدائرة السحرية في منتصف الدائرة، الف الخيط واسحب واخرج، معايا على الابرة حلقتين بلف خيط وبخرج منه كده. 1 2 3 4 5. طيب الدائرة دلوقتي واسعة وعايزة اضيقها، بشد خيط البداية ده اللي هو طرف الخيط اللي هو الصغير بضيقها. احنا كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد ما خلصت 12 غرزة هاجي دلوقتي لطرف الخيط اللي هو الصغير، بشده خالص بقى، بقفل منتصف او مركز الدائرة زي ما احنا شايفين. طيب هبتدي بقى اكون مربع اعمدة او مربع صامت، على ايا كان الاسم الاتنين صح، المربع الصامت او مربع الاعمدة. بشوف اول غرزة عندي اشتغلتها فين اهي، بدخل فوق حرف الفي للغرزة وبخلي معايا خيط البداية على الابرة، وبلف الخيط وبخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي الابرة بغرزة منزلقة. هبتدي اكون بقى مربع الاعمدة، برتفع بسم الله 1 2 3 سلسلة، وبعتبرها عمود بلفة موجود عندي، واروح للغرزة التانية وابتدي اشتغل فيها عمود بلفة. طيب الثلاث سلاسل احنا اعتبرناهم عمود بلفة، لكن مش عارفين ازاي بنشتغل العمود بلفة للبنات المبتدئات. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بدخل بقى الفراغ رقم 2 في الفراغ الصغير ده يا بنات اهو تحت حرف الفي، معايا خيط البداية كمان بخفيه معايا، الف الخيط واسحب واخرج، معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين الف الخيط واخرج منهم. كده اشتغلت عمود 2. في الغرزه اللي بعدها بشتغل كمان عمود، يبقى 3، وهاخد سلسلتين مسافه او على حسب الزاويه اللي انت حابه تكوني الزاويه من 3 سلاسل مفيش مشكله، من سلسلتين مفيش مشكله، نخلينا هي نشتغلها على 3 سلاسل مفيش مشاكل، او سلسلتين 1 2 3، وارجع اشتغل 3 اعمدة على 3 غرز من تحت كده. 1 والغرزة اللي بعدها كده 2 والغرزة اللي بعدها 3 سلسلة 1 2 3 او سلسلتين يا بنات ايها ما تفضلي. الفرق بين يعني السلسلتين والتلاتة ان الفراغ ده بيكون اصغر شوية. ارجع اشتغل على 3 غرز 3 عمود 1 2
3 وارجع اخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3 وارجع اشتغل على 3 غرز من تحت 3 عمود بلفة، وهم هيكونوا اخر 3 غرز موجودين عندي. 1 2 3 لان احنا من البداية محددين 12 غرزة على اساس الاربع مجموعات دول، ان كل مجموعة فيهم يكون فيها ايه 3 عمود بلفة. 3 سلاسل، 1 2 3. خيط البداية بخليه معايا هنا اهو، بروح بقى لاول 3 سلاسل ارتفعتهم 1 2 في رقم 3، ببتدي ادخل فيها واقفل بغرزة منزلقة. طيب عايزة ان انا ايه ارتفع بقى، ازود المربع المصمت او المربع الاعمدة بتاعي، ازوده شوية في العدد. طيب هتعملي ايه يا رندا؟ هرتفع 1 2 3 سلسلة فوق ال3 سلاسل اشتغلناهم تحت زي ما احنا شايفين. انا مش عاجبني شكل ايه الخيط واحنا ساحبينه كده، انا اكتفي بهذا القدر ايه من سحبة الخيط وبعد كده نقص. هبتدي دلوقتي اشتغل على كل عمود عمود بلفة. احنا لسه ما وصلناش لمرحلة الجراني، احنا لسه دلوقتي شغالين مربع اعمدة. مربع اعمدة معنى ان انا بشتغل على الاعمدة، اذا هشتغل فوق العمود التاني عمود، لان اشتغلت 3 سلاسل فوق العمود الاول، يبقى كده 2، والعمود التالت كمان عمود يبقى 3. طيب عايزين بقى نروح للزاوية اللي هي فيها 3 سلاسل، هنعمل فيها ايه؟ هشتغل فيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، كل ده في نفس الفراغ. يبقى 1 عمود 2 3 سلسلة، 1 2 3 وتاني في نفس الفراغ 3 عمود، 1 2 3. طيب عايزة بقى ايه اسألكم سؤال. عندي هنا دلوقتي الزاوية فيها 3 عمود من هنا و3 عمود من هنا، 3 عمود دول هيجوا مع المجموعة دي، 3 دول 3 عمود اللي اشتغلناهم دلوقتي، والتلاتة عمود دول اللي في الزاوية اللي في اليسار هيجوا مع المجموعة اللي ايه يسارها. وايضا بردك بالنسبة للزاوية دي هيجي منها 3 للجهة دي و3 للجهة دي. طيب لما انا هاخد 3 من هنا و3 من هنا، المجموعة اللي انا فيها الاولى دي يبقى عندي 3 و3 و3 هيبقوا 9 عمود بلفة ايه في السطر رقم 2 لكل مجموعة. طيب دلوقتي احنا ايه اشتغلنا الزاوية، هنروح لل3 عمود نشتغل فوقيهم 3 عمود، 1 2 3. ارجع هلاقي زاوية هشتغل فوقيها زاوية مكونة من 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود فوق ال3 سلاسل، 1 2 3 و3 سلسلة، 1 2 3 وارجع تاني 3 عمود بلفة، 1 2 3. وبكمل السطر كله بنفس الطريقة، ان فوق كل عمود بشتغل عمود، ولما بوصل ل3 سلاسل الزاوية بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، ارجع 3 عمود وارجع فوق الزاوية 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. هكمل لغاية ما اوصل للجزء دوت وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية الراوند. عندنا 1 2 في رقم 3 سلسلة رقم 3 بدخل فيها وبقفل بغرزة منزلقة. البنات اللي هيحبوا طبعا ان الزوايا دي كلها ما تبانش الفراغات بتاعتها، وانا ما بحبش شخصيا ان الزوايا تبان الفراغات بتاعتها، فاحنا ممكن في الزاوية دي تشتغلي سلسلة او 2 او 3، يعني على حسب ما انت حابة، سلسلة واحدة او سلسلتين او 3 سلاسل. كل ما هتحبي تضيقي الفراغ هتقللي من عدد السلاسل. طيب المجموعة اللي جاية بقى دلوقتي احنا ابتدينا السطر رقم 3 وعايزين نكمل اللي هو مربع الأعمدة بتاعنا. احنا دلوقتي واقفين فين؟ فوق ال3 سلاسل الارتفاع، لكن مش بداية المجموعة اللي هم مكونين من 9 عمود. يعني احنا عندنا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9، احنا دلوقتي مش في اولهم، يعني احنا مش في بداية المكان ده او في الزاوية، احنا فين؟ احنا عند ال3 سلاسل دول. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه برتفع 1 2 3 وبعتبر نفسي اشتغلت فوق ال3 سلاسل 3 سلاسل، يعني فوق العمود دوت عمود زيه. هبتدي اشتغل على كل عمود يقابلني عمود بلفة زيه لغاية ما اوصل للزاوية. انا كده اشتغلت 1 2 3
4 5 6. طيب فاضل كده التلاتة، يبقى هنشتغلهم لما نوصل لنهاية السطر. بعد ما اخلص الزاوية دي هشتغل بقى التلات ايه اعمدة اللي باقيين. طيب هنا وصلت للمكان اللي فيه زاوية، اللي فيه 3 سلاسل، هشتغل فيه زاوية كمان فيها 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. 1 2 3 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع تاني في نفس الفراغ. 1 2 3. نرجع نشتغل على كل عمود من التسعة عمود زيه. طيب 3 احنا كده اشتغلنا 3 وده 1، يبقى 4 5 6. وليه قلت 3 في البداية؟ لان زي ما قلت لكم الزاوية باخد 3 منهم هنا للمجموعة دي، و3 منهم اللي على اليسار للمجموعة اللي بعدها. اللي جاي ده يكون رقم 7 8 9 10 11 12. كده وصلت للثلاث سلاسل. هبتدي اشتغل اول 3 عمود في الزاوية. احنا كده قلنا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. يبقى تمت المجموعة الواحدة هيكون فيها 15 عمود. طيب ليه 15 عمود؟ لاني عندي 9 فوق الأعمدة و3 هنا و3 هنا. ارجع 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع تاني اكون 3 عمود من هنا، وبعد كده اكمل على 9 عمود، وعلى الزاوية 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، وهكذا. بفضل اشتغل على كل عمود عمود زيه، وداخل الثلاث سلاسل بشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. ولما باجي لنهاية السطر بكمل الزاوية دي، وبعد كده بشتغل على الثلاث اعمدة الناقصين، وبقفل بمنزلقة فوق 3 سلسلة ارتفاع، وارجع ارتفع في نفس المكان 3 سلسلة ارتفاع، وامشي فوق كل عمود عمود لغاية ما بوصل للزاوية. بشتغل زاوية مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. تقدري تكوني 3 سطور او 4 سطور او اكتر او اقل من مربع الاعمدة. وبعد كده هخلص السطر ده والسطر اللي بعده وارجع لكم نبتدي نكون مربع الجراني، ونشتغل بطريقة الجراني لغاية نهاية المربع بتاعنا. رجعت لكم تاني وكده خلصت السطر الثالث والرابع كمان زي ما احنا شايفين. طيب بداية فكرتنا كانت دائرة، رجعنا حولناها لمربع أعمدة. دلوقتي هنحولها لمربع جراني بس من الزاوية للزاوية. طيب بالشكل دوت في المكان اللي انا واقفة فيه هقفل 1 2 في ثالث سلسلة ارتفاع، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. لو هكمل بنفس اللون بمشي بمنزلقة لغاية، يعني منزلقة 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 لغاية ما اوصل لأي زاوية من الزوايا وابتدي اشتغل فيها. لكن خلاص انا مش هكمل بنفس اللون، خلاص هنسيب بقى اللون ده دلوقتي مؤقتا، وابتدي اشتغل ايه بلون جديد. هجيب اللون الجديد وبعمل عقدة بداية. هاجي من عند اي زاوية من الزوايا زي ما احنا شايفين بالشكل ده، هدخل من تحت الزاوية، هقفل دي عقدة بداية، هسحب الحلقة الجديدة من تحت بالشكل ده، وابتدي في المكان اللي انا واقفة فيه هقفل بسلسلة بالشكل ده اهو. وبعد كده ابتدي ارتفع كام سلسلة يا بنات؟ هرتفع 3 سلسلة او 2 يعني على حسب. 1 دي مش هعتبرها سلسلة، 1 2 3، وهرتفع سلسلة كمان هتكون مسافة ما بين العمود الاول اللي احنا اشتغلناه اللي هو 3 سلاسل ارتفاع، بعتبرها عمود بلفة، والمكان اللي هروح اشتغل فيه. لان طبعا انا عشان اشتغل هبتدي اشتغل جراني، فبالتالي هسيب 3 فراغات. طيب انا كده اشتغلت 4 سلسلة، هلف الخيط، هسيب 1 2 3 عمود، وهاجي هنا في الفراغ اللي ما بين ال3 عمود دول والعمود اللي بعدهم هدخل من تحت خالص، مش من تحت حرف الفي للغرزة، لا، ما بين الفراغ اللي هو ما بين العمود ده والعمود ده بعد 3 اعمدة، واشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3.
هرجع اسيب 3 عمود من تحت، الف الخيط على الابره، ما باخدش اي مسافات من فوق ولا سلاسل، بسيب 1 2 3، وبعد التالت في الفراغ اللي ما بينه وبين العمود اللي بعده بشتغل 3 عمود بلف. 1 2 3. بكرر الف الخيط على الابره وبسيب 1 2 3، وفي المنتصف هنا ما بين العمودين دول هشتغل 3 عمود بلفه. 1 2 3، بسيب 1 2 3، وفي المنتصف هنا ما بينهم بشتغل 3 عمود. 1 2 3، نكون اسرع شويه، هلف الخيط بسيب 1 2 3 واشتغل 3 عمود. نسيب 3، 1 2 3 و3 عمود. طيب دلوقتي احنا ايه، خلاص خلصنا جانب من الجوانب، بس ابتدينا من الزاويه دي. هروح انا عندي هنا زاويه، الزاويه دي هشتغلها بقى كامله. كنت بشتغل الزاويه تحت فيها ايه يا بنات؟ 3 عمود، 3 سلسله، 3 عمود فوق ال3 سلاسل. يبقى كده 1 عمود 2 3 و3 سلسله كمان. 1 2 3، وارجع تاني في نفس الفراغ. 1 2 3. اصبح كده انا اشتغلت جانب اهو، جانب وزاويه، وهشتغل جانب. هنا دلوقتي هنبص نلاقي نفسنا جانب وزاويه وجانب، يعني انا باخد نص المربع جهه، يعني جهه من الجهات بعملها جراني، والنص التاني ما بيكونش اهو. بصوا لو جيت قسمت المربع بالشكل ده اهو، انا بشتغل على الشكل دوت، بكون الشكل ده هنا، والشكل اللي في الجهه التانية ما بشتغلش عليه. خلاص يا بنات، يعني انا لو قسمت المربع كده بالشكل ده هيديني شكل المثلث حاليا، لكن كل ما هنرتفع السطور بتاعتنا بيزيد شكل المربع، بس على اساس من الزاويه للزاويه. بس عشان بس تبقوا عارفين المكان اللي احنا بنشتغل فيه، هو انا بشتغل على المثلث او رقم ال7 ده بس. خلاص بقى لسه فاضل لي الجهه دي عشان اوصل للزاويه دي. بردك بكرر بسيب 1 2 3، وفي بعد التالت بشتغل 3 عمود. وهلف الخيط على الابره، بسيب 1 2 3 واشتغل 3 عمود. 1 2 3 و3 عمود، وهكذا لغايه ما اوصل للزاويه. هنا هكمل وارجع لكم. كده بكون وصلت للمكان اللي هو فيه الزاويه التانية اللي عند ال3 سلاسل. هنا هشتغل انا طبعا عشان ارتفع في البدايه، هنا ارتفعت كام سلسله؟ 4 سلاسل. طيب هنا هشتغل سلسله واحده بس انا عشان في نهايه الراوند، وهاجي فوق ال3 سلاسل هشتغل عمود بلفه واحد بس. يبقى كده ده المكان اللي احنا طبعا كنا محددينه اهو، اشتغلنا عليه. خلاص يا بنات، ما اشتغلتش على اكتر منه، الجهه التانية ما اشتغلتش عليها. طيب انا محتاجه دلوقتي بقى، احنا قلنا هنشتغل من الزاويه للزاويه، اشتغلت من الزاويه دي كده كده، ارجع تاني اشتغل من هنا وامشي كده وارجع تاني كده، وبعد كده ارجع كده كده وكده كده، يعني همشي على مجرد الزاويه دي بس اللي بشتغل عليها لغايه ما ارتفع الارتفاع اللي انا حباه لمربع الجراني للمفرش اللي انا ايه هعمله مربعات واشبكهم مع بعض. وممكن تعملي مربع كبير بنفس الفكره وتكون بطانيه بيبي قطعه واحده. في المكان ده هرتفع 1 2 3 سلسلة. هلف شغلي بقى الناحية التانية، لان احنا بنشتغل من الزاوية للزاوية. فوق السلسلة دي انا اشتغلت ال3 سلاسل دول فوق العمود ده، خلاص فوق السلسلة هشتغل كمان 2 عمود بلفة، وهيكونوا مكملين للعمود ده، يبقى 3 عمود بلفة في الفراغ ده. يبقى كده 1 2، يبقى انا عندي 3 اللي هيبتدوا السطر دوت بدايتهم كانت ال3 سلاسل اللي فوق العمود نفسه. خلاص هسيب ال3 عمود دول واروح للفراغ اللي بعدهم واشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3، هنسيب ال3 عمود ونشتغل في الفراغ اللي بعدهم 3 عمود، لان خلاص بقى في شغل الجراني بشتغل على الفراغات مش على الاعمدة. 1 2 3، وهكذا بسيب 3 عمود وفي الفراغ اشتغل 3 عمود. 1
2 3. بسيب الثلاث اعمدة وبشتغل في الفراغ 3 عمود. 1 2 عفوا 3، وهكذا فوق كل فراغ بيقابلني بشتغل 3 عمود بلفة لغاية ما اوصل للزاوية. كده الفراغ اللي قبل الزاوية كده 1 2 3. وصلنا للزاوية فوق الثلاث سلاسل بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. 1 2 3 1 2 3. كمان مرة في نفس الفراغ 1 2 3. وارجع اكرر زي ما عملت على اليمين بكرر على اليسار 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود. ولما بوصل للفراغ الاخير بشتغل 3 عمود بلفة فوق السلسلة الاخيرة. بكمل لغاية ما بوصل للمكان دوت وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وفي النهاية زي ما احنا شايفين اشتغلت على الفراغ الاخير 3 عمود بلفة زي ما ابتديت بردك ب3 عمود بلفة. طيب السطر ده هيكون زي السطر اللي قبل اللي فات، يعني هرتفع في المكان اللي انا فيه دوت 1 2 3 4 سلسلة وبلف الشغل الناحية التانية وبروح للفراغ اللي هو طبعا بسيب بقى العمودين ان فوق العمود الاول اضطريت ارتفع 4 سلاسل وده عشان اقدر اشتغل بقية السطر بتاعي. هروح للفراغ بقى اشتغل بعد ما اسيب العمودين اللي تحت اشتغل 3 عمود. 1 2 3. وهكذا فوق كل فراغ بشتغل 3 عمود بلفة لغاية ما بوصل للزاوية بشتغل فوق الزاوية 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود ارجع اشتغل 3 عمود 3 عمود وهكذا لغاية ما بوصل الى النهاية. في النهاية باخد سلسلة واحدة بس بعد ما بشتغل ال3 عمود هنا باخد سلسلة وبشتغل عمود بلفة فوق العمود الثالث سلسلة ارتفاع، يعني كأني بكرر السطر ايه رقم 1 تاني. وبالطريقة دي بفضل بقى ارتفع للسطور اللي انا حباها من مربع الجراني. وبصوا كل ما هنبتدي اهو كل ما هنبتدي نزيد في المساحة من هنا هتبصوا تلاقوا ان المربع كله بيزيد معانا في المساحة زي ما احنا شايفين، بس هيزيد بقى على شكل الجيراني. بتشتغلي 7 أو 8 أو 9 سطور بطريقة مربع الجيراني زي ما احنا شايفين رايح جاي رايح جاي. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، مش هطول عليكم. وطريقة التشبيك احنا شرحناها مع بعض قبل كده في اكتر من فيديو، وفي فيديو تشبيك خاص بيها وهي طريقة تشبيك الجراني. اتمنى ان فيديو النهاردة ينول اعجابكم. متنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك شير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.